ورحمة الله وبركاته. سعيدة بلقياكم أحبتي مرة أخرى في وصفة من الوصفات الناجحة. وصفة اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا كيكة بالليمون الحامض اللي كتجي أكثر من رائعة. تابعوا المقادير وطريقة التحضير وإن شاء الله غادي تنجحوا في الصنع ديالها. بالنسبة للمقادير عندنا 4 البيضات، كاسون الزيت، كاسون السنيدة، نص كاس من الليمون الحامض أو عصير الليمون الحامض، كاس من الياغورت بنكهة الفاني، مبشور ليمونة حامضة، سكر فانيلا تقريبا ربع ملعقة صغيرة، وثلاث ساشيات ديال خميرة الحلويات أي ما يعادل 21 غرام. بالنسبة للدقيق كيبقى حسب الخليط، غادي نحتاجو الأغلبية من 2 كيسان حتى 4 كيسان حسب حجم البيض. كناخدو اناء اللي غادي نخلطوا فيه المكونات. عملنا عبصه ديال الملح. اول حاجه كنبداو بها هي غادي نطربوا البيض مع السكر سنيده او السكر الخشن. من بعد ما طربنا البيض مع السكر الخشن نضيفوا الزيت كاس ونص، نطربوا مزيان باش يتجانس لينا الخليط. من بعد غادي نضيف ربع ملعقه من سكر الفانيلا، مبشور الليمون، الياغورت بنكهة الفاني، ثم نصف كاس من عصير الليمون الحامض. نخلط المكونات جيدا. نضيف الدقيق بشويه بشويه. نضيف كذلك خميرة الحلويات، اذا هذا هو الخليط اللي تحصلنا عليه. احتاجيت 2 كيسان ونص بقياس كاس العنبه. ناخد مول اللي كيتحل من الجناب، دهنته من قبل بالزبده ورشيته بالدقيق. نوضع فيه الخليط ديالي وندخلو الفران اللي مسخن من قبل على درجة 160 لمدة 45 دقيقة ونطلعو. الكيكة ديالتي من بعد ما طابت كتجي على هذا الشكل هذا. غادي نخليها حتى تبرد ونطلعو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها. كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكة ديالتي، كتجي روعة. والمذاق ديال الحامض كما قلنا يعني هذا موسم ديال الحمضيات، علاش ما نستافدوش منه هو ومن المندالين. كما كتشوفوا كي كتجي من الداخل. كتجي اكثر من رائعه صدقوني. الى عجبتكم وصفه اليوم ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش توصلوا دائما بالجديد وبالوصفات المجربه طبعا. والى فيديو اخر ان شاء الله. احبكم في الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.